هؤلاء بأجسادهم الضعيفة وبراءتهم المكلومة، وعيون معلقة تجاه الأمل كقناديل مضيئة تستجدي الحياة وتواجه الألم، هم النبض الباقي في أرواحنا حياً، لينبثق بصيص أمل من عتمة الجراح يزف النور والأمنيات للمقل المتعبة والقلوب الموجوعة. مجسداً لشبح الدمار والتخريب، مستهدفاً الأطفال والنساء بحقده الأسود الذي انصب بلا توقف على هؤلاء الأبرياء من كل شيء إلا من تهمة الحياة التي أرادوا أن يعيشوها كما يجب. وفي خضم هذه المعاناة برز دور الأكشن إيد في مشروع تحسين الوضع النفسي وسبل العيش للنساء والأطفال المتضررين من العدوان الغاشم، بالتعاون مع جمعية وفاق لرعاية المرأة والطفل، حاملين شعلة المسؤولية الحقة والضمير الذي لم يغب يوماً عن حاضر الواقع الفلسطيني، والذي لطالما شكل عوناً لكل المفتقدين لبسمة ترسم على شفاههم أو كلمة تلامس شغاف قلوبهم. وعلى هذا الأساس جاءت فكرة هذا المشروع النيرة كاستجابة طارئة للأوضاع النفسية والاقتصادية السيئة بعد عدوان عام 2014، وهدف بالدرجة الأولى إلى تخفيف حدتها وبث الأمل في صفوف شرائح الشعب الفلسطيني المهمشة، والتي كان أبرزها النساء والأطفال، واختيار الفئات المستهدفة من العائلات الفقيرة، ومن خلال استعمال معايير خاصة تعطي الأولوية لهؤلاء المتضررين من الحرب وللأسر المعيلة للأعداد الكبيرة، والتي من ضمنها المرضى وذوي الاحتياجات الخاصة وطلاب الجامعات. هذا المشروع بالشراكة مع الأكشن إيد وبدعم من الDEC، برنامج الاستجابة اللازمة للشعب الفلسطيني في قطاع غزة. يعتني هذا المشروع بتقديم الدعم النفسي الجماعي للنساء والأطفال في مدينة رفح، عدد 80 سيدة و80 طفل مع ذويهم وأسرهم، تقديم برنامج المساعدة الدعم النفسي الخاص للنساء والجلسات الفردية بواقع 3 جلسات لكل سيدة ولكل طفل على مدار المشروع 8 شهور، تقديم البرنامج التوعية للنساء أمهات الأطفال في منطقة الشوكة والنساء في مدينة رفح بشكل عام داخل المقر الرئيسي، برنامج توعية كامل حول الحقوق الجندرية والحقوق القانونية، كيفية التعامل وقت الأزمات، كيفية التعامل مع الأطفال أثناء الامتحانات، كيفية التعامل مع الأطفال أثناء الحروب، أثناء النزاعات المسلحة، وكيفية التعاطي مع المشكلات التي تواجهها النساء ما بعد الحرب وأثناء الحرب مع أسرهن ومع أطفالهن. وتكلل هذا المشروع الجليل بتنفيذ ورش عمل تحضيرية للإعلان عنه والترويج له في المجتمع المحلي، كما تم عقد حوالي 500 زيارة ميدانية للأمهات وأطفالهن. بروح يعني بنطير زهقنا مع اللي هناك وبيحكوا لنا يعني المشاكل اللي بيصير عندنا، يعني بنفضل من اللي في قلوبنا، يعني بيقولوا لنا شو عندكم المشاكل وشو الحاجات اللي بتكرهوها وشو اللي بتحبوها البنات اللي هناك، وبنبسط والله، ويعني بضحكونا وكويسين والله الحمد لله أحسن من أول. يعني صرت والله ما أحب علي يجي يوم الأحد وأروح أحضر مع البنات هناك.
كما وتم تنفيذ حوالي 500 لقاء إرشاد نفسي على المستوى الفردي للنساء والأطفال، بالإضافة إلى عقد حوالي 70 ورشة توعوية في موضوعات نفسية واجتماعية مختلفة حول الصدمة النفسية وآليات التعامل معها والاكتئاب وإدارة الأزمات والقلق وآليات الاتصال والتواصل والإرشاد الصحي وحقوق المرأة في الميراث وغيرها من الورش التوعوية، إضافة إلى حوالي 250 زيارة منزلية بهدف التدخل والمتابعة، وحوالي 20 جلسة توعوية للأمهات و20 جلسة إرشاد جمعي للأمهات بهدف معالجة بعض القضايا والمشكلات. احنا تجربتنا يعني ايام الحرب يعني هي ايام صعبه جدا يعني، وانت عارفه يعني انهدم البيت وواحد استشهد وواحد اتصاب، والظروف المعيشيه صعبه جدا، والحاله النفسيه يعني صعبه جدا. واحنا الحمد لله يعني سجلنا في الجمعيه هذه وطلعوا ناس محترمين ويعني واحترمونا احترام كويس، وإن شاء الله متفائلين خير. ويعني جمعية الوفاق اسم على مسمى يعني، وبتمنى لهم دايما التوفيق. وأنا لما رحت يعني ما كانت معنوياتي هيك ولا إحساسي ولا نفسيتي تعبانة منهارة يعني، وهم يعني احترمونا وقدموا اللازم، وإن شاء الله بقدم المساعدات. وبنشكر الأكشن وبنشكر الجمعية الوفاق يعني الكل. كانت تعبان يوم أمرق على الدار وأشوف يعني مهدومة صح بنخنق يعني. والأطفال برضو عندي أطفال كمان أمهم راحت عنهم كمان، هذا اعتبرهم يتامى، هذا كلهم كمان عندي. يا ما أطلع يعني وأشوف الدنيا بتضيق علي بروح غادي بحس حالي برتاح بالحياة. كما وعقد حوالي 250 استشارة نفسية فردية ل80 طفل بهدف تغيير السلوك ومتابعة هذا التغيير وتنفيذ تقييم قبلي وبعدي ل80 طفل من متضرري الحرب الأخيرة، علاوة على حالات التدخل الخارجية. مشروع بيخدم أكثر من 80 طفل بشكل مباشر، بيخدم بالضبط 80 طفل يعني بشكل مباشر، وبيخدم غيرهم على شكل غير مباشر أكثر من 160 طفل من أطفال المنطقة المحيطة. الآن عندنا مجموعة من الأحداث ومجموعة من الأعمال اللي احنا بنشتغل عليها في المشروع. أول شغلة بنشتغل عليها عندنا اللي هو عندنا 65 جلسة إرشاد جمعي للأطفال، وهي بتم فيها مجموعة من الأنشطة. كمثال مجموعة الأنشطة: بناء المجموعة، بناء الثقة بين الفرد والمجموعة، كيفية التعامل بين الطفل والأهل، كيفية التعامل الأهل مع الطفل، كيفية تنشيط الأطفال بمجموعة من الوسائط المتعددة بنشتغل فيها مع مجموعة من الأطفال. بهذه الجهود أطل من عيونهم طيف الأمل، وباتوا أقرب إلى الفرح من ذي قبل، مقبلين على الحياة التي أينعت من جديد بفضل هذه الأيادي البيضاء. من خلال مشروعنا قدرنا إنه نحقق قصص نجاح ونحقق تغيير في سلوك الأطفال. أنا قدرت من خلال مشاركتي مع الأطفال والأنشطة اللي بنقوم فيها بالأطفال إني أقدر إني أغير في سلوك طفلين أو أكثر من عندي. عدنان 13 عام. عدنان بيعاني من عنده في البيت طبعا مشاكل أسرية، مساحة البيت ما بتكفيش، المعيشة عندهم صعبة، البيت بيفتقر لملزمات الحياة، مستلزمات الحياة الأساسية من ثلاجة، من غسالة، من تلفزيون. الوضع المادي سيء جدا، وضع البيت سيء لأنه يستعرض ليس فيه أبسط مستلزمات الحياة، لا ولا في ثلاجة ولا في غسالة ولا في حاجة، أبسط حاجات مش موجودة فيها. المطبخ مش عادي. الحرب أثرت على نفسيتي كتير، أثرت على نفسيتي، خلتني عندي اكتئاب نفسي، حالة نفسية مش قادر أسيطر على حالي، غضب شديد. طبعا من خلال جلساتنا مع عدنان ومن خلال الجلسات الفردية معه والأنشطة الجماعية اللي بنقوم فيها قدرنا نوصل لعدنان لمرحلة انه يفكر باكثر ايجابيه، انه يقتنع في الواقع اللي هو عايشه، انه ينتبه لدراسته بشكل اكبر ويحقق نجاحات اكثر، لانه هو اللي هيقدر يساعد اهل البيت في المستقبل ويقدر يساعد نفسه في المستقبل، وكل شخصيه ملحوظه. اجتهدت وتفوقت وجبت الاول على سوابع على المدرسه عنا،
رغم كل التحديات، فثابرت واجتهدت لأجل إخواني ولأجل أبي ولأمي وعشان الجمعية، ونفسيتي ارتاحت. كنت قبل ما أدخل الجمعية كنت بتعامل مع الأولاد بالعنفوية لأنه ما كنت شايف أبوي، كنت زعلان. ولما كنت بلعب مع الأولاد يعني كنت أضربهم وأتعامل معهم بالعنفوانية. عبد الله 12 عام، ابن أسير. عبد الله كان بيتجه للعنف والعدوانية أكثر من زمايله، بحبش الحديث، بحبش المشاركة مع الأطفال، بيتجه لسلوك عدواني بشكل ملحوظ. كان يبقى نايم في الليل يقوم يفرغ، ممكن يخنق أخوه، ممكن يضرب، ممكن يزعق، ممكن يقعد يحكي أي إشي بيصير معاه في النهار. غير هيك ما كانش يعدي علي أسبوع من المدرسة إلا تجيني مشكلة. طبعا غير الغرز، غير الكسر، غير ما فيش أسبوع إلا مغرز، إلا مكسور، إلا راسه مفتوحة. هذا السنين اللي فاتت جينا طبعا فترة الحرب بالذات الحرب الأخيرة دمرتنا نهائيا، والحمد لله. قدرنا من خلال جلسات التفريغ النفسي الفردي وجلسات التفريغ الجماعي والأنشطة الجماعية أنه نغير في سلوك عبد الله. أصبح يتجه للحيوية أكثر، أصبح يتجه للمشاركة أكثر، يحب الأنشطة الجماعية، يحب مشاركة زمايله في الأنشطة. استفدت من الجمعية كتير، والأساتذة يعني علموني يعني حاجات مفيدة وحاجات يعني تنصحني، وجمعية يعني علمتني كيف أن أتعامل مع الناس، كيف أن أتعامل مع أصحابي. إنها ملامحهم التي أوشكت أن تنطق بما يجول في خاطرها، حبا وكرامة، شكرا وعرفانا، مشرقة تماما كوجه الشمس الأزلي. المشروع غير في حاجات كتيرة، لأن أنا قبل المشروع ما كانش إلي دخل، ما كانش إلي يعني إشي إني أنا أعتمد عليه، إشي إني يعني أقول بكرة بدي أعمل كذا أعمل كذا. بالعكس كنت يعني قاعد وحاط همي في قلبي وبقول يا ربي عيلي يعني 11 نفر 13 نفر من وين بدي أكلهم، أبوهم قاعد كمان بيشتغلش، فيعني كنت نفسيتي مدمرة تماما. أصحى الصبح أقول إيش بدي أكلهم، إيش بدي أشربهم، إيش بدي أعمل، إيش بدي أساوي. فمن حمد الله علينا يعني ربنا بعت لنا مشروع جمعية توفاق، وأعطانا دعم نفسي وأعطانا أمل يعني في الحياة، إن إحنا يعني في إشي بدنا نعتمد عليه، إشي بدنا نلاقي منه مصدر نعتمد يعني ندخل فيه علينا إشي يحسن من وضعنا الاقتصادي. أنا كتير يعني بأشكر الجمعية هذه على المساعدات اللي قدموا لنا إياها، والمعونات اللي يعطون، الدعم النفسي اللي احنا تطورنا عليه من الأساتذة الموجودين الجمعية طبعا، والحمد لله للأحسن طبعا. يعني أنا الحمد لله في ال3 شهور استفدت، أنا ما كنتش زي هيك. مشاريع وأنشطة فعالة منحت هؤلاء الصغار بارقة أمل يتغلبون بها على واقعهم المرير، حتى أصبحوا واثقين بحقهم في العيش بكرامة. واجهنا حالات كتير صعبة، من ضمن هذه الحالات كانت يسرى طلعت العرجة. هذه الطفلة في صف 5، أجت إمها في الأول حكت لنا قصة يسرى، إنه الطفلة يسرى بتعاني كانت من خوف وقلق، خاصة إنه قدام بيتهم انقصف أخوها وانبترت رجليه. كنا أي حالة بتستدعي تدخل نكتب ملاحظة تستدعي تدخل عشان نحط حق الأولوية للحالات الأكثر عندهم مشاكل نفسية. بعد الحرب كنت أخاف، كنت أشعر بالوحدة. أمي لما كانت تزعق علي كنت أزعق لها، كنت رافضة أجي هنا. أمي اللي سجلتني، ما كنتش حابة أجي هنا. لما اجت هنا لقت حالها موجودة بين البنات، تحكي أنا هنا بتمنى المشروع يضل مستمر، أنا هنا يعني لقيت حالي. بالعكس يعني حتى يوم الجمعة والسبت لو في مؤسسة يا ريت أجي هنا. وكان من هاي 80 حالة الحالة اللي أنا هلقيت بعمل عليها قصة نجاح، لأنها كانت حالتها كتير صعبة، إنه شافت بعيونها عمتها، عائلة عمتها، وهي استشهدت في الحرب، هي عمتها وجوز عمتها وأطفالها 3، وكانت هي عمتها كتير مأثرة فيها. فالبنت كانت كتير على طول حزينة، عن جد عيونها بتحسها فيها حزن، وبتحسها كتير عصبية كمان وعنيفة، وما تقدر تعبر عن جواتها. إما بتحكي لي إنه البنت عندها كانت مواهب، لكن من يوم الموقف الصادم اللي واجهها ما قدرت تعبر، صارت البنت على طول عصبية وعلى طول عنيفة، أي حد بده يكلمها تعصب وتعنف عليه. أنا لما سجلت بجمعية توفاق كان في منشطين كتير كويسين، كانت عنا لبلة رندا، كانت تخفف عنا كتير وتلاعبنا ألعاب كتير. كنا بنلعب كتير مع صحباتي. كانت أول إشي أثر علي الحرب كتير، كنت عصبية وخجولة كتير.
رحت جمعية وفاق. صرت أشارك مع صحباتي، صرت ما أخافش كتير، بطلت أستحي. وقام هذا المشروع بتنظيم معرض لمنتجات النساء بالتزامن مع يوم المرأة العالمي، بالإضافة إلى عقد حوالي 4 أيام ترفيهية للنساء والأطفال. كما وكان من أهم مخرجات هذا المشروع تقديم 80 منحة لمشروع صغير للمساهمة في الإنعاش الاقتصادي للأسر الفقيرة والمتضررة من الحرب الأخيرة، بالإضافة إلى تدريب 80 سيدة على إدارة المشاريع ودراسة الجدوى والتسويق بمعدل 60 ساعة تدريبية، علاوة على تدريب حوالي 70 سيدة على كيفية تربية الطيور الداجنة وتربية الأرانب والأغنام في إطار حل المشكلة الاقتصادية للفئات المهمشة. يتم تقديم الدعم النفسي ل80 سيدة و80 طفلا من خلال جلسات الإرشاد الجمعي والإرشاد الفردي، وتقديم منح صغيرة للسيدات من أجل تمكينها اقتصاديا. ولإنجاح هذه المشاريع الصغيرة يتم تدريب السيدات من خلال دورات تدريبية كيف تبدأين مشروع صغير خاص بك، وتربية الأغنام. أنا مشروعي يعني أغنام إن شاء الله، وإن شاء الله بنتوفق فيهن وبيساعدونا وزي هيك يعني أبدأ وأنمي المشروع يكبر ويكبر ويكبر وأعيش منه، يعني يصير مدخل رزق يعني إلي ولأولادي. أنا أسرتي يعني مكونة من 10 أشخاص يعني، وبتمنى يعني كيف بيقولوا يعني الغنم غنيم إن شاء الله، ونبدأ ويتطور ويكبر. فالشكر إذن لهذه الأيادي البيضاء، لجمعية وفاق لرعاية المرأة والطفل التي مارست دورها الريادي ولا تزال في تمكين المجتمع من نساء وأطفال ليصبحوا أعضاء فاعلين في هذا الوطن. كما الشكر موصول أولاً وآخراً للأكشن إيد بعطائها اللامنقطع ورؤيتها المسؤولة والإنسانية، ما بقيت هذه الأرواح التي أسعدتموها نابضة بالامتنان لكم، وما بقي هذا الفرح يستذكر من أوجدوه في هذه النفوس التي لطالما بحثت عن طوق نجاة وأمل. ودنا نعيش بسلام وحرية، ودنا وطن مثل أولاد العالم.